قلت لي لا تبكين علي، ايش مالي انا ما ابي شيء. قالت ما ابكي عليك انا، قالت العجل صار ثلاث ميت. حبيبتي ما شو قالت ايش مالي، قال العجل عند عزيز تبكي نفس اسود عليه. شو اسوي لها بعد؟ العجل ميت؟ اي عجله سرالي. وامك لابسه اسود على لابسه علي، قلت لها شو ما قالت اول عجل احسن. تجي فايدتك، شنو فايدتك؟ قالت ما يفك فايده. حق يعني ما هناك فايده. دقت على راسي وسكتت. دقت على راسك وسكتت. سكت، حلال احسن مني. شو اسوي؟ ما غيظ ام عزيزه علي. ما عاد الحلال لا شيء. عاد احسن من البشر. لا والله ابوي مات صار لي 4 اشهر ما بجيت عليه، بس تبجي لها شو جاموسي. ما بجيت عليه دوم. ما بجيت على ابوك؟ تبكي على حلاله، عند عزيز ماكو. اذا مات عندنا حلال مات موت الله 3 ايام بات بالشريعة، هذا بتطين على روحها، ما تجي، ما تاكل زاد، قطع الزاد. دوم. زين هاي انتم كلكم هيك؟ احنا كلها عادتنا على الحلال. كلها هيك احنا. عندكم حلالكم خط احمر. اي خط احمر ماكو دوم بعد. زين اذا مثلا صار.